فكنت تسأل سؤال إنه ماذا لو أخذت رحلة بالجمال عبر الربع الخالي؟ وش القصة يعني؟ أنا سألت سؤال: هل الربع الخالي هو مكان عدم أم مليء بالكنوز أم لا تعلم؟ يعني حطيتها في تويتر، فكثير من الناس يعني الغالب النص تقريبا قالوا مليء بالكنوز. احنا نعرف الربع الخالي كاسم، بس ما نعرف وش الربع الخالي. يسمونها البدو الربع الغالي. الربع الخالي أعتقد أنا هو من الرموز اللي يجب علينا في السعودية اليوم أنه نعاملها مثل ما تعامل مصر نهر النيل، مثل إيفرست في جبال الهيمالايا. مثل هذه الرموز العظيمة الربع الخالي يجب أن يكون اليوم رمز لا يقل أبدا عن هذه الرموز. ليه؟ لأن الربع الخالي فيه كل ما يتصوره الإنسان. طبعا الصحراء كمفهوم عميق جدا هي ليست عدما، كما يقول أيضا إبراهيم الكوني. إبراهيم الكوني يقول الصحراء هي المكان الوحيد اللي تستطيع من خلاله أن تزور الموت ثم تعود إلى ديارك سالما. احنا علاقتنا للأسف يا عبد الرحمن مع الصحراء علاقة سطحية جدا، لا تتعدى كونها فقط طلعت كشتة 3 أيام ونرجع. احنا أبناء الصحراء شئنا أم أبينا، فينا جزء من الصحراء وفيها جزء منه، رضينا ولا ما رضينا. حتى ولو كنت ما زرت الصحراء في يوم، أنت ابن هذه الصحراء، ابن هذه الجزيرة العربية، ففيك جزء منها. الربع الخالي فيه من الكنوز اللي غير يعني ما يتصورها إنسان. فيه بحيرات، عدد مخيف جدا من البحيرات. فيه بحيرات كبريتية، وتعرف الكبريت وتأثيره على الإنسان وفائدته، وبحيرات حارة كبريتية موجودة. فالصحراء، صحراء الربع الخالي فيها كنوز. احنا شلون تعاملنا معها؟ احنا كيف اليوم ننتمي لها؟ صفر. لذلك ثيسجر الرحالة البريطاني في عام 1000 أو توماس من قبله في عام 1930 كذلك دعم من الإنجليز، ومشى من صلالة إلى أبو ظبي 1600 كيلو، أكثر من شهرين، وكان معاه مجموعة قليلة من الناس، وكان يمشي ويرمي الذهب والفلوس على البدو، لأنه ما كان يبغى أحد يحط له عوائق. بعد ثيسجر أو بعد توماس جاء ثيسجر وسوى نفس الفكرة وراح معاه 2، واحد منهم توفى اليوم. ليش؟ لأنه كانت أعمارهم أقل من 15 سنة. الرحلة هذه لها يا عبد الرحمن أكثر من 70 سنة. تخيل 2 اللي هم سالم بن كبينة وسالم بن غبينة من الإمارات، راحوا معاه وقصوا الربع الخالي من صلالة إلى أبو ظبي. وقس على ذلك اليوم صارت في رحلات غيرها. ليش راحوا الربع الخالي؟ أرض العدم يا أخي. إيه فعلا. لأنه عندهم قناعة كاملة أنه يوجد في الربع الخالي كنوز ومدن غير مكتشفة لحد الآن. وهذا كتب في كتبهم لما طلعوها في النهاية، الرمال العربية لثيسجر ومن قبله توماس، كتبوا هذا الأمر وذكروا أنه فعليا إحنا نبحث عن إرم ذات العماد. عشان كذا في 1992 الإنجليز لما جو إلى منطقة تسمى أوبر أو أوبار في الربع الخالي، واعتقدوا أن هذا المكان هو اللي فيه هذه المدينة اللي غير مكتشفة، اللي هي إرم ذات العماد. ولما نقبوا وفعلا طلعت مدينة، لكنها مش هذه المدينة. هذه اكتشفوا أنها كانت محطة على درب البخور، سموها اليوم أوبار، موجودة في عمان. أوبار منطقة موجودة في عمان تابعة إلى الربع الخالي، وكانت في جنوب شرق. لذلك أكثر مكان في الربع الخالي يحتوي على الكنوز هي المنطقة اللي جنوب شرق. فكل الناس عندهم قناعة أن الربع الخالي فيه كنوز إلا حنا. هل يعقل يا جماعة تصير علاقتنا في الربع الخالي فقط اكتشاف نفط؟ جاي بقول لك إنه يعني إذا في أحد يظن شيء إنه النفط، أو إنهم يقولوا إنه في تحته المياه الجوفية، يعني هذه أكثر صفتين يعني يعرف بها الربع الخالي. لا غير هذا بعد، يعني ممكن حتى هالثنتين أنت ما استثمرتهم بالشكل الصحيح. يا أخي تعرف من العجائب تعرف إنه كثبان رملية اللي موجودة في الربع الخالي بعضها يا عبد الرحمن يتجاوز ارتفاعها، يعني لو قلنا اليوم برج الفيصلية 280 متر صح. والمملكة أعلى منها طبعا يمكن 300 وشيء. تعرف إنه فيه أعلى كثبان رملية، أعلى كثبان رملية في العالم موجودة في الربع الخالي، ارتفاعها 450 متر. يعني يمكن توصل ضعف الفيصلية، موجودة اليوم في عمان أو الإمارات. أوكي. زين احنا ايش عندنا؟
أنا عندي قناعة لو صارت رحلات استكشافية وسياحية للمناطق ذيك لاكتشفنا العجائب. يا أخي يكفيك النيازك اللي وجدت موجودة اليوم مركز الرياض، أعتقد اسمه المركز الوطني للمتاحف، أعتقد شيء زي كذا. فعلاقتنا مع الصحراء باختصار علاقة سطحية لا تتعدى كونها كشتة يومين أو 3.